السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كان هذا منتج قد وصلني اليوم، وهو عبارة عن أسبيراتور ديال الحاسوب كما كتشوفو. يقوم بإزالة الغبار الموجود على الكيبورد. يحتوي على مشط لإزالة الغبار عن الفراغ. يعمل عن طريق ميكرو يو اس بي. لدينا هنا بعض الغبار لنقوم بتجربته. سنقوم يوجد هناك المستوى الأول للسرعة والمستوى الثاني. لدي هنا مصباح في الأسفل. صراحة أعجبني هذا المنتج وهو رخيص جدا. قد أخذته ب$0.76 من موقع بيربست. صراحة بمقارنة بثمنه فهو رخيص جدا. أنصحكم به، قد ينفعكم في بعض الأحيان. السلام عليكم، أضرب لكم موعدا في منتوج آخر إن شاء الله.